ايوا اختي هذا هو فطوري. انا اختي غناكل غير الزبدة والخبز، غادي نسخن الخبز في air fryer، اتاي كيطيب، هذا غادي نردو في الثلاجه، ما عنديش معاه. شوفوا البنات، هذا غير صغيور داير ب 85 درهم، ما نشريش يا حبيبتي، والله ما نشريه انا بعدا، ما نشريش، كذبش عليك. اويلي سير سير اخويا سير، وما ناكلكش اصلا في داك الشحمه هكاك مكور. حنا كلنا شحامي ونزيدو الشحمه، زعما الزبدة ما فيهاش الشحمه. ايوا اختي كي سمحتوا بخير هانيه، الا بغيتو نبقاو ندير لكم بحال هاد story تقولوهم ليا البنات، انا ما عندي ما يدار، ما عندي لا ولاد لا وتاد، جالسة في الدار. ايوا اختي نبقاو نفوجوا مع بعضياتنا، ما عندنا ما يدار اختي، ما عندي ولاد اللي نخرق، ما عندي ولاد اللي غنربي، ما عندي ولاد اللي غندير المدرسه، célibataire ديال راسي وحق الله العلي العظيم. ايوا اختي انتي يشبني فيه ندوز اختي نمشي عند والده نعاونها شويه، شحال هادي ما مشيت، والده مريضه دير فمها عوج عينيها عواج. البنات حتى هذا الخبز خذوه الا لقيتوه في كارفور زوين، هذا خبز معجون بالحليب، دهنية لوليداتك الصباح يجيو بحال هكا، تقدري ديري ليه هكا في lunch box، تحطي ليه هكا في lunch box، دهني ليه تحلية مثلا من الفوق شوية بحال هكا هكا، وتجبديها وتحليها، ديري ليه فريميج، ديري ليه زبده، ديري ليه confiture، ديري ورديها ليه بحال هكا، رديها ليه بحال هكا، زعما راني درت انجاز، وحطها ليه في lunch box. بغيتي زوين هذا معجون بالحليب حتى هو الصراحة شوية داير بشي 38 درهم هذا ال sachet هذا، ما عرفت شحال كتكون فيه من وحده، ما كاتبينش انا شحال من وحده. كيكون فيه 10 10، بنين وزوين. عرفتي شنو انا كناكلو بوحديتو مع الجبن صراحة بنين. الخبز هذا كله معجون بالحليب، فيه واحد الريحة magnifique magnifique. بحال دابا هذا يونس هذا ما انا ما ناكلوش حتى لله في سبيل الله، ودايره البنات ب 80 درهم، 85 درهم، انا ما ناكلوش هذا ودا الصغير. البنات صباح الخير، يلاه كنعمر دابا التاي باش نفطر. حق الله البنات طالع ليا الدم، حق الله على يدي طالع ليا الدم، ما نكذبش عليك والله. المهم البنات حك لي نيفي، حك لي نيفي. المهم نيفي راه نقي، تقولي علاش حكيتي نيفك اختي نيفي هذا. المهم البنات غادي نكب زبيته بلديه في طبيصيل، حطيت شوية ديال الزبيده، شوية ديال ال confiture، غادي نسخن واحد الخبيزه وكويز اتاي، غادي نفطر وغنمشي عند والده. البنات غنوريكم واحد الزبدة، سيروا خذوها زوينة بنينه، هي الثمن ديالها شوية غالي، المهم مقارنة مع الزبادي الاخرين، المهم هي شوية الثمن ديالها شوية غالي، ماشي غالي بزاف، ولكن انايا في نظري الدرويش ما غيقدرش ياخذها. المهم انا نوريها لكم دابا، واعرة بنينه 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 سبحان الله، احسن من شي زبدة، احسن من شي فرماج، احسن من شي جبن. دابا انا الفرماج الجبن وسميتو فرماج احمر عندي في الثلاجة ما ناكلوش. البنات ها هي جبتها لكم زوينة هاد الزبيده هادي، شنو سميتها؟ لوراباك. اوي على روباك، اوي اخويا هادي زبدة ولا مان زوينة البنات. دابا هاد البواطه هادي باقي بشي 33 درهم، هادي ما كاملاش فيها حتى رابعه، ما عرفتش. هادي خليوها كتحافظ لكم على الزبدة، يونس ما كياكلهاش، انا كناخذها غير ليا صراحة زوينة بنينه، سيروا خذوها غتلقاوها في كارفور، كارفور زوينة. زبيته بلديه ها هي، غادي نديرها في الطبيسيل. انا راه كاع ما كناكل، علاش غناكل زيت بلديه؟ حكا بلاش، حيت ناكل الزبدة. المهم والله البنات كلشي خيرو في دارو، كلشي انا كن partager معكم ستوريات، كتقولي فاتي درنا ستوريات، والله الا كاين الجبن، كاينه الفرماج احمر ما ناكلش داكشي، كاين الكاشير، جاب لي يونس داك الكاشير الشيف، ويا شحال ما كنحملوش اختي. ما قلت يمكن احن تاني ويمكن ارجع. شوف البنات صباح مصباح انا نبكي على يدي، حق الله هاد الزواج هذا اللي ركز قالوا كلام ينرفز. نعمر اتاي سمعت عنه حاجات يا ريت ما سمعتها، يقوم يقابل واحدة بعدي وحبها. حاجة عنه وقتها. احسن اغنية عندي، j'adore، كنحماق عليها. نفسي اسالك سؤال بسيط، اي اجابه ليه؟ بنات بالقرب مني، انا نفسي فيه، بلاقي الناس بيسبب وابقى خايفة لنا خصمك، بس انت اسلم الهوى اللي بعيش عليه، بلاقي الناس باسمك وابقى خايفة لنا خصمك، بس انت بقيت اسلم في الهوى اللي بعيش عليه. ليه بشوف الكل شكلك؟ ليه بعيش دايما مشاكلك؟ حاسه اني نص شكلي، حياتي كلها في اللحظة دي. تلقى حسين الموسيقى والشطيرة، نطلقوا القرآن. بتحسي بيا، ارتباكي في حضني وانتي باين الشي. ويلي، كنت حافظه، ما بقيتش حافظه، ارتبكتوني اختي. غادي وهنمشي وهي دي الجملة. ناضت فيا السخانه البنات. الذكريات قدام عينيا، خلاص كل اللي كان بينا انتهى، نفسي اهرب من وانت تنسي اسمع. ويلي ويلي ويلي، صافي مزيان. ندير النعناع البنات، النعناع ما ولاش كيفحي بحال ريحه الكلاب يا اختي. لطيف يا لطيف يا لطيف، لا ماشي ام في يدي النعناع، كتشمي فيه ريحه الكلاب، ما عرفتش علاش. كنسخن خبيزه في ال fryer، هذا هو فطوري. ايوا اختي، نهاركم مبروك بالصحة والسلامه، وان شاء الله يكون طاقة ايجابيه. حاولي تحيدي من stress، من المشاكل، حيدي من الناس اللي كيعطوك الطاقة السلبيه، عيشي نهارك بنهار. كل شكلك، ليه بعيش دايما مشاكلك؟ عرفتي الاغنية واعرة، تعطيك الطاقة الايجابية. اشوف كل شكلك، ليه بعيش دايما مشاكلك؟ حاسه نص شكلي ويني نص عيشي نهارك، بعدي من الناس اللي كتكون فيهم طاقة سلبية، واخا ما يكون عندك والو، خبز واتاي وراحة البال هي كلشي. الله ينعل بو الفلوس. كنتألم على يدي وحق الله، ضربتها عوينه اختي، اش غندير؟ نهارك مبروك. عملتها لك. البنات، الا كيعجبكم بحال هاد السطوريات قولوهم ليا، نبقى نديرهم ليكم. يا حاجة عملتها اختي، انا راه كون طالع ليا الدم نطلق الاغاني نتفاجئ. هاد الاغاني هادو ماشي شي حاجة اخرى. ليه بشوف كل شكلك؟ ليه بعيش دايما مشاكلك؟ حاسه اني نصي شكلي واللي نص التاني شكلك. ليه مش